مرحبا بكم في برنامج الصلقلقي تحت المجهر. كل يوم يخرج علينا الصلقلقي ياسر الخسيس بمسبة جديدة لسيدنا ومولانا علي بن أبي طالب رضي الله عنه. وأثبتنا لكم من قبل أن حب الصلقلقي ومن على شاكلته لعلي كحب النصارى للمسيح عليه السلام، فبعد أن غلوا فيه وقالوا أنه رب وإله قالوا أنه صلب ووضع إكليل الشوك على رأسه، والشيعة بعد أن غلوا في الإمام وقالوا أنه الرب يتحكم في جميع ذرات الكون له ولاية تكوينية قالوا أنه جر للبيعة كالجمل الهائج. فالمسيح بريء من عقائد النصارى وعلي بريء من عقائد الشيعة. واليوم خرج علينا الصلقلقي ياسر الخسيس قائلا أن علي ضربوه أهانوه جروه للبيعة كالجمل عياذا بالله كإخوانه النصارى. وفي هذا الموضع كان يصور النصارى مريم عليه السلام وهي واقفة تنظر إلى الصليب وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم، تنظر إلى الصليب وهذا كذب، وهي ترى ابنها وهو يصلب. والشيعة أيضا كانوا لابد أن يصوروا أحد يقف عند الإمام الذي يجر للبيعة كالجمل المخشوش، فما كان أمامهم إلا أن يشوهوا أيضا صورة فاطمة رضي الله عنها. فوقفت فاطمة بين علي وبين القوم وتقول دعوا زوجي لا تضربوا زوجي عياذا بالله. وطبعا الإله عند النصارى كان يستطيع أن يقاوم، والإله عند الشيعة كان يستطيع أن يقاوم. علمتم من أين يأخذ الصلقلقي عقائده؟ ألقوا في عنقه حبلا وأخرجوه ملببا بثيابه يجرونه إلى المسجد فتمالكت الزهراء نفسها وحالت بينهم وبينه وصاحت والله لا أدعكم تجرون ابن عمي ظلما ويلكم ما أسرع ما خنتم الله ورسوله فينا أهل البيت. فاستخرج أمير المؤمنين عليه السلام من منزله مكرها مسحوبا وانطلقوا به يسوقونه سوقا عنيفا ويقودونه كما يقاد الجمل المخشوش وسط السيوف المشرعة وهو ساخط القلب هائج الغضب. ناصبي زنديق يقول الإمام كان هائج وقبلها جمل، يعني الإمام كان كالجمل الهائج. بالله عليكم هل يرضى الصلقلقي أن أصفه من هنا من هذا البرنامج، برنامج الصلقلقي تحت المجهر، أصفه وأقول الحيوان الهائج؟ لا يقبل والله، لكن يقبل ذلك عن علي رضي الله عنه. علمتم من هم النواصب أيها الشيعة؟